على قلوبهم الذين آمنوا وما يهدعون إلا أنفسهم ما يشفعون في قلوبهم مرض وترزقهم الله مرض ولهم عذاب كان يكذبون وإذا قيل لهم لا تدروا الأرض قالوا إنما كنا لا نمكر ولا إنما لكن يسر وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا لشاطرين قال إنما وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا لشاطرين قال إنما كنا نغفر الله يتبني ويبدأ سقيان معه أولئك الذين صرفوا في جماعة ويتبون قالوا مقدمة وقوة الذين صرفوا الله لا يطمي ويتبون طغيانهم يعمى وزمن ومؤمن ويجرون قطيبا سعيدا ما جرى ويجرون بلا الله الذين كافرين يقدر أن يصدر وظلم كل ما جاءت ما شابه وإذا ضرب عليكم قال ما شاء الله لكم يغفر إن الله على كل شيء يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم الذين من قبلكم لعلكم تتقون وأنزل الله ما سالا ولا تجهر إلا أن تهتم تعلم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فتؤمنوا وتوجهتك من دون الله ومسا साथ लगा जब कोई में कसेरा इन अल्लाह यबी हसीदी मई अल्लज़ीन यनकुदुनामी ज़गतमुना वल्लाहु बिसिराति उलाइका मुलगाशिरुन कैफ़ तकफुरुना बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन व यहयिकुम मन युमीतुकुम मन युहयी वल्लज़ीन खलक़कुम मा फिल अर्ज़ि जमीअन थुम्मा इस्तवा बिस्तवा व इज़ा लक़ल्लज़ी रब्बकुम लक़ल बिल अर्ज़ि व जअलहु मिनकुम व लक़द क़ाल इन्नहु तवल्ला व अल्लमना आदम al-asma'a kullama duna al-malaikati wa qala rabbuka ta'ala in kuntum صادقين إن كنتم بريب مما نزل على رسولنا وكنتم أدعوا من دون الله كنتم تعلمون قال إني والله على ظالمون الله يغفر من يشاء